بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله اليوم هنعرض شقق للبيع في منطقة شتلجة داخل اسطنبول بتاريخ 21/7/2023. طبعا احنا اخذنا لكم منطقة شتلجة، والشقة عبارة عن غرفة وصالة. عمر البناء لو ملاحظين دايما بنختار ما يتجاوزش 4 سنوات من خوف من قصة الزلازل حتى تكون آمنة. لو لاحظنا ما لقيناش إلا تقريبا شقتين أو 3 شقق، خلينا ناخذ الشقتين ونشوف التفاصيل تاعتهم بشكل هام. طبعا لو أول مرة بتفوت عندي على القناة انزل لتحت، سجل في القناة وفعل زر الجرس عشان نعطيك كل يوم فيديو جديد، ويا ريت تعمل لي like قبل ما نبدأ. تمام، خلينا نبدأ بشكل سريع. الشقة الأولى سعرها 2,250,000 ليرة. لو بدنا نشوف سعر الدولار على ليرة تقريبا 27. يبقى أنا عندي نجي نحسبها، هاي الحاسبة 2,250,000 تقسيم اللي هو 26.75 أو 76، من فرق 20، بحدود 84,000 دولار. يبقى الشقة هذه بحدود 84,000 دولار أمريكي. يبقى شو معناته؟ ممكن تكون هذا تعطيني أحق بالإقامة العقارية، بما إنه الإقامة العقارية فوق 75,000 دولار. تمام، يبقى بقدر أحصل من هذه، من خلال هذه الشقة، على إقامة عقارية. تمام، الشقة 65 متر صافي، غرفة وصالة، عمر البناء 4 سنوات، موجودة على الطابق الثالث، العمارة مكون 5 طوابق، فيها كومبي، فيها 200 ليرة العائدات. عندي هاي رقم الموبايل، وهي عندي الصور. تمام، طبعا لو حطيتش like اعمل لي like للفيديو، إذا عندك أي تعليق اكتب لي إياه في الأسفل. شايفين كيف ما يعني أماكن مرتبة ما شاء الله. فعلا حلوة. تمام، ناخد كمان مكان في منطقة تشاتلجا. عندي 65 متر صافي، غرفة وصالة، عمر البناء سنتين، موجودة على الطابق الثاني، العمارة مكونة 4 طوابق، سعرها 2,550,000. يعني هذه قريبة على، في عندي فرق قديش تقريبا؟ 5000، 5000، يعني تقريبا سعرها بحدود 100,000 دولار أو أقل، يعني 99,000، 98,000 بس، يعني 98,000 دولار تقريبا. تمام، عندك تمام، بعدين عندي في كومبي. تمام، نشوف هاي صورها بشكل سريع، هاي الصور بس. تمام، لو عجبكم الفيديو اضغطوا like، شكرا لكم.